المسلمون إن الصلاة لها مقالة وآلة بالإسلام فرض الله تعالى على رسوله مباشرة فرضها في ليلة المعراج فوق السماوات العلى وهي أعظم العبادات وعمود الإسلام والفاصل بين الكفر والإيمان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة إن الصلاة صلة بين العبد وبين ربه والعبد يكون أقرب من ربه وهو ساجد فإن المصلي يقوم بين يدي الله وينادي ربه بكلامه وذكره ودعائه وإن للصلاة أثرا كبيرا في إصلاح النفوس الإنسانية والمجتمعات البشرية ويحاصر القلوب من النور والإيمان والعلاقة إلى الله والعلاقة إلى الله فيقول الله عز وجل إن الصلاة صلة بين العبد وبين ربه فحافظوا أيها المؤمنون على الصلوات الخمس واستمروا عليها وأمروا أهلكم فلا تكونوا من الخاسرين وآخر